السلام عليكم الدراري ومرحبا بكم في قناة ديالكم اباطره التحديات والمقالب. الدراري اليوم غنخراو بالضحك. واحد الوحدة بغات تجوز صحة، غنشوفوا الدراري ردة الفعل ديالها ملي غادا تشوف في الاخير غير كاميرا خفيه غادا تشوك هاد الدراري ديال بصح. المهم الدراري نبقاو مع الفيديو بلا ما نطولوا عليكم. ولا خويا فين كنعرفك انا عجبك ولا ما تعجبنيش؟ لا حبوني نحبوك، انا راه باغي غنتزوج حلال انايا. سير اخويا سير دبر لك على شي وحده. بغيت غنسولك شنو واش فيه أخويا؟ شي défaut؟ اخويا راه كلك défaut. شو حالتك كي دايرة المسخ، سير بحالك. ياك ما باغاش تزوجي لا بيا؟ اخويا ما باغاش نتزوج. وشوف غنقول لك واحد القضيه. انا راك جايك باغي نتزوج بك حلال، وانت ملي باغاش تزوجي بيا شتي هاد المليون اللي كنت غنعطيها لك عربون وغنمشي للدار حتى الغدا ونتلاقاو. سولوني واش غديها، غنمشي نعطيها دابا لشي مرا، غنلقى شي مرا دابا في الزنقة وغنقول لها هاكي المليون. وانا فين غادي نمشي؟ غنمشي للصالون ونقاد الحالة وغدا غنتلاقى بها. شي عربون اللي كنت غنعطيه لك دابا وغدا نتلاقاو، الله يحبك لا ديت شي اجي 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 بلاتي بلاتي اجي. كيفاش؟ اجي اجي. وصافي منين بعدا منين جاتك ديك الفلوس كاملة؟ منين جاتك ديك الفلوس كاملة؟ با pilote. باك pilote. تيسوق كروسه. Pilote بكروسه. ايه عنده حمار. مزيان. ودابا ديك الفلوس كنت تعطيهم ليا انا؟ واش هبيله ولا مالك؟ علاش؟ ياك البارحة قلت لي جيب معاك الصداقة عطية ليا باش نوجد العرس. ورا ايه راه نسيت. ودابا تقول لي انت خانز. لا لا. انا خانز لا انا. لا ويلي راه غير كنت من هذا داكشي علاش نسيت. ودابا صافي. صافي. كيفاش صافي؟ وصافي دابا ارا ديك الفلوس، انا راني عرفت شنو راني وصيت ماما. مال ماما؟ وصيتها وراه ويلي نسيتي. راه عرفتي انا عرضنا وجدنا traiteur وجدنا كل شيء. Oui هادشي كامل على قبلي. ولكن قلت لي خانز والله غنأدبك عليها لا، بالله. ما خانش. لا ما بقيتش غنتزوج. وصافي شوفي كيفاش ما غاديش تتزوج؟ انا راني عارضه ودايره كلشي وكتقول لي ما غاديش نتزوج. وما كي كتغوتي عليا. غنغوت. شكون راجل؟ انت وصافي ودابا صافي وصافي يلا. هكاك قصي الارض. هانا. ودابا ماكي دابا هادشي. دابا صافي عطيني باش نمشي نخلص traiteur وداكشي راه باقي تابعني الوقت. انا في خبارك واحد القضية سبحان الله، هاد الزواج كنت شاك فيه من الاول. غنمشي عند واحد الغليظة انت ما صالحاش ليا، غنمشي عندها هي اللي غنتزوج بها، انت ما صالحاش ليا. اجي لهنا كيفاش ما صالحاش ليا؟ طلق الفلوس. طلق الفلوس. علاش؟ طلق مال؟ الفلوس. طلق ابلا الفلوس. ابلاتي. شنو طلق الفلوس؟ وماك علاش قاده؟ قاده طلق الفلوس لهنايا. وما انني شنو ندير لك دابا انا؟ علاش كتقول لي نتزوجوا في الاول؟ انا علمت الناس علمت كلشي ودابا كتقول لي لا طلق الفلوس لهنايا. واش باغا تسرخيني؟ لا ما غاديش نسلخك، يلا طلق الفلوس. طلق الفلوس. عصبري عصبري يلا عصبري عصبري وعصبري يلا. وعصبري. يلا. وانا بغيت نسولك يلا وانت شنو؟ شنقع لي لا، ما غاديش نسلخك. وكديري حوايجي واش انا عريس ولا دجاجه؟ صافي. OK. عريس، يلا صافي. وبوسي لي راسي. اوه الله يرحم بالوي. بغيت نسولك. ها شنو؟ ما نخليوش اللحم جي عاد نتزوجوا. لا لا هاد العام. لا. لا انا دابا درت كل شيء هاد العام. لا دابا ما فهمتيش. دابا انايا دابا الشرع عطا ربعه. ياه. ياك. ومنين الشرع عطا ربعه بغيت نخليك حتى الاخرى الرابعة. كيفاش انا نمشي نعرب الاولى. لا علاش غادي تعرب الاولى؟ انا داير معايا انا الاولى هي انا الاولى. وانت الاخرى. عرفتي شنو غادي دير؟ غادي تحط دوك الفلوس ولا غنشد هاد القرعة هادي نحشيها لك في الوجه ديالك. طلق الفلوس لهنايا. اش تخشى ليا في الوجه ديالك؟ طلق لي الفلوس لهنايا. وانت يا مالكي شوف اسمعي لي الاولى شنو؟ غنطلقها نعرب انا دابا راه داير معاها العشية. زيد. وغدا الثانية الثالثة وانت الاخرى ما عرفت شنو فاتها. غادي دير؟ زيد قدامي. في غدا. زيد قدامي. في غادشي. غنمشيو نتزوجوا دابا. تزوجي. زيد قدامي زيد. بلاتي لا. زيد ما كاين. ولا انا راه غنعطيك عربون. لا زيد قدامي. غنعطيك عربون انا ما باغيش نتزوج انايا. ارى العربون. حتى الغدا. ارى العربون. وفيك انت غادا بيا. ما غاديش معاك. كيفاش ما غاديش معايا؟ ما غاديش معاك. غادي تمشي معايا. ما بقيتش غنتزوج انا مزوج فيك. خليني كيفاش نمشي ما على الدار. بقيتش باغي خليني نمشي على الدار. هكاك هكاك شوفي انا ندور معاك نعطيك 4000 ريال. لا ما بغيتش. هكاك شدي. لا ما بغيتش. لا ما بغيتش. بغيتك انت. بغيتك انت. هاك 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 شدي. لا، ما شدي. بغيتش. واه شدي شدي صافي خليني نمشي بحالاتي. خليني. لا، انا باغي نتزوج بوحده اخرى غليظة انت رقيقه بزاف. انا رقيقه. زيد نمرك رقيقه كده. لا تلقى مني. كيفاش تلقى مني؟ تلقى مني. زيد قدامي. اش تلقى مني؟ زيد قدامي. زيد واش قدامي. باغا تصوتيني؟ زيد قدام خاك. علاش؟ غنسلخك. زيد قدامي. في غادا بيا. غادي انا نوريك في الغادي. واه قولي لي فين غادي غاديني. فين غادي نديك؟ عندك لدارك. علاش؟ ما عندي دار. عندي. فين غديني لدارك؟ فاش غديري ليا في دارك؟ كيفاش غدير ليا؟ الصباح حتى كتقول لي هادي وهادي. كيفاش؟ زيد قدامي. لا بلاتي بلاتي نقول لك واحد القضية، نقول لك واحد القضية. شنو؟ عمرك شاركتي في كاميرا خفيه؟ كيفاش كاميرا خفيه؟ كيفاش كاميرا خفيه؟ راه كنصوروا. حيد عليا الخرا هذا، حيد عليا خويا ما تصورنيش. اش غنقول لك؟ اش غنقول لك؟ ما تقوليش حيد حيد حيد. سير. راه كاميرا خفيه والله تاع كاميرا خفيه. لا لا اسمع لي اسمع لي. حيد من قدامي. اسمع لي. صافي حيد هاد المسالة هادي الخاويه. لا والله تا ضاحكين، والله تا ضاحكين. هاك. ضاحكين. اسمع لي، اسمع لي، هاك شدي، هاك شدي. ما عادش تحيد عليا. غنقول لك، عافاك عافاك. خويا حيد، اخويا الله يحفظك حيد. وعصبري غير. بغات تجوز صح هاد السيدة هادي. الدراري، شتي الفلوس الدراري كتطمع بنادم، والله الا مشكلة بالله حق الرب، والله الا بالله. لا اش نقول لكم الدراري، مشكلة نيشان الفلوس اصاحبي كتعمي البشر ديال بصح. واش البنات كاملين بحال هكا يا صاحبي؟ ولا واش البنات كاملين بحال هكا كدوخهم الفلوس دغيا؟ بغات تطمع في واحد هبيل. شتي الفلوس كيفاش كدير. بعدا تحية للمراة المغربية الحرة الدراري، اللي ما كدوخها لا فلوس لا والو، وكتبقى بالشخصية ديالها وكتبقى بالعز ديالها ديما. وبحال هادو ما عشان نقول لكم لا اله الا الله محمد رسول الله. الفلوس اصاحبي كتعمي حق الرب، راه تقتلوها صاحبي على الفلوس. هي باغا تجوز الصحة، باغا تجوج بهبيل، بغات تطمع فيه، فهمتيني؟ شافتو مخلخل بغات ديرو العاقه ديالو ولا ما عرفت شنو، تنصب عليه ولا، حيت الفلوس كتعميهم اصاحبي. بعدا خوتي تحية للمراة المغربية اللي ما كدوخها لا فلوس لا والو. بعدا تحية كبيرة لاي بنت ما كدوخها لا فلوس لا والو، حيت راه على الفلوس راه كيديروا شي مصيبة كحلة نيشان. واش نقول لكم الدراري، نتشوفوا في مقلب اخر الاخرى ديال الضحك، كيبينوا الحقيقة ديال بعض البنات، ماشي كلشي ولكن بعض البنات الطمع ديالهم، وراه منهم عدد بحال هاد البنات هادو منهم بزاف. تشوفوا الدراري في مقلب اخر وتهلاو.